بس اكو هواي اشياء لازم احكي لك اياها عن كمال. انا اكثر من مرة شفتها تحكي ويا واحد، جيت عليها قلت لها: ياقوت، انت قاعدة تخونين. لا تخططين بنت ياقوت، لا تخططين بنتي، ايش تسوي بيا؟ شهم، لان اخوك سوى هيك ويا امي. ابني صاير له شيء. كل شيء ما يصير بيه. انت ابويا مصدق هذا الحكي؟ اللي يبيع نفسه للشيطان بعد ما يقدر يتراجع. وداعتك وداعتك لا اخذ بثارها لو اخر يوم بعمري. حتى انت يا درة. مالي دخل، انا شفت كل شيء بعيني. انا بعد ما اتحمل شكك بكل شيء. انت السبب. الحياة تمشي. نورت بغداد، واخيرا التقينا شمهال.